هاي الميزانية العالية اللي طوها، مع احتراماتنا، اللي طوها لموريتانيا وللسودان ولجزر القمر والفلسطين وكل العالم، وعاني كاتلني الجوع والعالم ساكت، يقول لهم حلال لو حرام. والبارحه، ذاك الخميس امراة من الموصل باعت ابنها ب10 ملايين، والبارحه بالعماره شخص باع حفيده بمليونين. الناس قامت تبيع ولدها، تبيع ضناها بالشوارع من كثر الضيم. هل تعلم انه اكثر الراقصات الان بالملاهي هن طالبات كليات؟ لانه يقول لك حتى يجيب المصرف. وانا العالم وانا ما يطلع العالم. هو هذا هنا العالم. العالم اريده بالحج واريده بالصلاة واريده وياي بالضيم. العالم كتل العطش. العالم يقول في سنة 2040 بغداد ما بها انهار. بعد 17 سنة ماكو نهر بالعراق. ايش سويتوا إنه؟ ايش سويتوا؟ هاي انقطاع الكهرباء يوميا، الناس جاي تكفر بالله من وراكم. الحرامي والفساد واصل لعنان السماء. وين العالم؟ وينهم هذول ما طلعوا اصواتهم؟ احنا هسه مثل حاشا السامع، يعني هذا المثل عذرا، يعني يقول المعرسين اثنين والمتخبلين 2000. ايش المراجع ساكته والطبلشيه والبوقشيه يصيح انت تقصدنا وانا قصدك وانت شنو قصدك؟ شيل هاي هذول اللوقيه، ذول الموقوذه والمترديه والنطيحة. من هؤلاء الناس؟ العالم لازم وياي يصير. لقد سال الدم للركاب، قد غاصت الركاب، ما بقى في القوس من منزع. اين هو العالم؟ احنا جاي نحترق، احنا جاي ننثبر، احنا جاي نموت. مستشفياتنا مسالخ، اللي يحكمونا حرامية الا ما شاء الله. وين العدالة؟ مليارات تنطح، مليارات، تريليونات تنطح، تريليونات ما لنا لا نراها، لا نسمع بها، لا نتكلم منها عليها. وين نروح؟ وين العالم؟ العالم إذا لم يخرج صوت الآن، العالم إذا لم يخرج الآن كلمة الحق، متى يخرج؟ الناس جاي تقدم الشوارع، منظمات الآن تقدم العالم. هاي بغداد متروسة كلها مقادي. وين نروح؟ وين نعطي وجوهنا؟ وين العالم ما يطلع يشوفنا؟ ما يشوف هاي الناس اللي جاي تتظاهر يوميا كاتل الجوع، الناس انطت اعراضها، الناس جاي تعطي اعلى ما عندها، اقيم ما عندها من المقدسات جاي تعطيها وجاي تبذلها. وين العالم؟ اين العالم؟ اين العالم؟ فليخرج بعلمه. الان هي ساعة العالم، فليقل للظالم كفى كفى. اما شبعت موتا من الناس؟ اما شبعت دماء؟ امتلأت السجون. الان جاي يبنون سجون اخرى. اهل الناس اليوم طالعين محتجين، يقول لك شنو احنا المحافظة مالتنا تسوون بها؟ انه ما كفاكم هذا سجن، انه تبنون بها سجن اخر، ترسون البلد كله سجون. وين نروح؟ جزر القمر الى حصة يا استاذ انور، جزر القمر الى حصة، وانا العراقي مالي حصة، انا ابني حماله. هل تشعر العامل اذا طلع للمصدر ويرجع لمرته وما طالع للشغل، والله يرجع مثل مكسور ذليل، ما لانه ما عنده يشتغل له ب 10,000، يقول لك لانه عندي اطفال راح يتلقوني، يريدون لهم صمونه، يريدهم لقمة ياكلونها. ماتوا. العالم جاي تنتحر، العالم جاي تشرب سموم من وراهم. وين نروح؟ اين العالم؟ نسمع به ولا نراه. يعني أنا فضيلتك بس ارجع اقول هو كل اللي تفضلت به صحيح.